السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنحشي مع بعض النهاردة وهنزين واحدة من التورت اللي احنا عملناها الفيديو اللي فات مقاس 26، وهنسيب مقاس 20 للمرة الجاية. يعني هنعملها في فيديو تاني ان شاء الله عشان بس الفيديو ميبقاش طويل عليكم. بس قبل ما نبدأ يا ريت ما تنسيش تعملي لايك للفيديو. انا كده معايا في بولة العجان هحط المضرب اللي بيخفق الكريمة، وهبدأ احط نص كوباية من السكر وعليها كوباية من المية، يبدأوا يمتزجوا مع بعض. اول ما يبداوا يمتزجوا والسكر يدوب في قلب الميه هنزل بالكوبايه التانية، بس عشان السكر ما يعني ايه يدوب بسرعه، وفي نفس الوقت هو كده كده هيدوب بسرعه، بس انا عشان بس الميه ما تبردش معايا. عايزه تنزلي بالكوبايتين مفيش مشكله، عايزه تحطي جرش حطي جرش. كده كده الجو بقى كويس، ولما تبداي تشتغلي في التورت دلوقتي الجو مناسب جدا للشغل فيها. كده هنبدا بقى نقشر السبونج بتاعنا. بص ارتفاعه يا بنات عامل ازاي، تسيبيه بقى من بالليل وتشتغلي فيه الصبح هيبقى قمه في الجمال. تقشري الوش كده وتبداي تقطعيها. انا قطعت على اقل درجه في المنشار يا بنات، انتوا عايزين تقطعوا مثلا على مقاس 9 او على مقاس 8 قطعوا. قطعتوها 9 هتطلع لكم 3 بالظبط، ايه يعني إيه السمك بتاعهم كويس. هتقطعيها على 8 هتطلع لك 2 وشريحه رفيعه خالص. انا هنا قطعتها على 4 ادتني 3، والرابعه ادتني ايه شريحه خفيفه قوي، فانا مش هشيلها على جنب الشريحه، انا هحطها برضو ايه في النص كده واشتغل بيها. تمام كده. حطينا بقى الكريمه انا حطيت كوبايه واحده من الكريمه ريتش المتحده. انا بشتغل بريتش المتحده عشان خاطر بترمي كتير والسمك بتاعها حلو وتقيله. انت بتشتغلي باي نوع كريمه تانية، شوفي اللي بتفضليه واشتغلي بيه. ونبدا نجلس زي ما انتم شايفين كده ما بين كل طبقه وطبقه. انا برضو هختصر لكم الايه التجليس، اللي هي الشريحه اللي كانت قليله انا حطيتها تحت يا بنات، خليتها تحت ما بانتش ما ظهرتش. وتبداي تجلسي زي ما انت ما شايفه كده. كريمه ريتش المتحده بتاخد كوبايتين من الميه، في الشتاء بنديها كوبايتين مظبوطين، بتيجي في الصيف بتحط لها كوبايه ونص علشان بتبدا تسيح معاكي. ويا ريت جو المطبخ ما يبقاش حر، لان انا جو المطبخ عندي لما بيبقى حر يعني بيخرب الدنيا. وتبداي تجلسي زي ما انت ما شايفه كده وتسقيها بالسيرب. السيرب بتاعنا كوبايتين من الميه على كوبايه من السكر. عايزه تحطي كوبايه ونص من الميه براحتك، لان هو كده كده الاسبونج واخد السكر بتاعه والكريمه واخده السكر بتاعها، ولسه هتحطي من فوق جناش وهتحطي حاجات كتير، فهتبدا تاخد منك سكر كتير. فعشان ما تبقاش بس ايه السكر يجزع، تبقى السكر متوسط حلو، الحاجه المتوسطه حلوه معايا كده. هنا مربة الحليب ديت هقسم التورته نصين، وهبدا امشي زي ما انتم ما شايفين كده جنب وجنب. هعمل جنب مربة حليب وهعمل جنب تاني جناش. مربة الحليب لما تعوزي تفكيها تقدري تفكيها بشويه زيت صغيرين، تمام، تتفك وتبقى جميله جدا. في ناس بتفكها بزيت وفي ناس بتقولك لا انا هفكها بميه، برضو بتمشي. مربة الحليب تحط لها ميه بتتفك بميه بتبقى جميله برضو، ما بتبقاش فيها مشكله. انما في حاجات تانية ما بتتفكش بميه. النوتيلا بتتفك بزيت، ما ينفعش نحط لها ميه. الجزء اللي فاضي اللي انت شايفاه دوت تبداي تحطيه كده وتمليه، ما تخليهوش يعني جزء مليان، يعني من فوق كده من على وش التورته ما تخليش جزء مليان وجزء فاضي، جزء مليان وجزء فاضي. حاولي بالسباتيولا تخليها كلها ميه واحده عشان ما تبقاش حتت فاضيه. بص انا الحتت الفاضيه بدات امشي عليها تاني، وننزل دربات كده من الجنب زي ما انت ما شايفه. تمام كده. هنروح بقى للنص التاني. انا معايا هنا فوطه نضيفه يا بنات بمسح بيها طول ما انا شغاله. انت مش عايزه فوطه جنبك مفيش مشكله، بس هي دي الفوطه بتاعت الايه الخاصه بالتورت او الخاصه بالحلويات عامه. تجيبي شفشق من الميه يكون سخن وتنزلي فيه الترانش بتاعك او الاسباتيولا بتاعتك طول ما انت مشغله براحتك. انا بالنسبه لي الفوطه مريحاني. وننزل الدربات كده وتبداي تنزلي من الجناب زي انت ما شايفه، وما تسيبيش مكان فاضي من على وش التورته من فوق ناقصه جناش او ناقصه مربة حليب، تخليه كله متناسق مع بعضه. وجبت كريمه ولونتها باللون اللي انتوا شايفينه ده، انا ولادي حابين اللون دوت فعملت لهم باللون ده. انتوا عايزين تخلوها بيضه مفيش مشكله، تخليها بني مفيش لوني بقى اللون اللي يعجبك. بالنسبه للناس اللي بيشتغلوا طبعا هم بيعملوا حسب الطلب، فعلى حسب مزاجهم بقى انتوا تعملوا اللون اللي انتوا عايزينه او على حسب طلب العميل اللي بيقول لكم عليه. لكن انا بالنسبه لي بما ان ولادي هم اللي عايزين اللون ده فانا عملت لهم الشكل اللي انتوا شايفينه ده. وتقفلي عليها من تحت كده. تجيبي التيب اللي انت شايفاه قدامك ده، عايزه ابقى اوريه لكم في مره.
بتديها فخامه، يعني لما بتقفلي عليها من تحت كده بتديها فخامه، بتخلي التورته لو حتى فيها عيوب او ديفوهات بتديها. وانا مشيت عليها من فوق يا بنات، لو انتوا شايفين كده، انا دي ما جاتش في المونتاج، انا حاولت بس اقصر وقت الفيديو. انا حطيت من فوق، كنت عامله جناش شوكولاته ومتماسك هو، وعملت منه روزيتات زي ما انتم شايفين كده، وحطيت الملدزر الفضي اللي انتوا شايفينه ده او الذهبي، ده ذهبي. ومعايا هنا كده الدست الذهبي، هبدا اخد منه الشبابيك بتاعه الشوكولاته ديت، انا عملتها لونها لبني تبع الايه، تبع الكريمه. عملت شوكولاته خام وصبيتها في القوالب اللي انتوا شايفينها ديت او المولد اللي انتوا شايفينه دوت، وبدات ان انا ايه الونها. معايا هنا دست ذهبي، هبدا الون بس 3 منهم او 4 هحطهم في الجنب اللي محطوط عليه مربى الحليب. والبسكوت اللي انتوا شايفينه ده هبدا امشي بيه واحده واحده، هاخد مثلا ايه روزتتين فاضيين واحط واحده، واسيب 2 واحط واحده، وهكذا. ومعايا هنا بسكوت اللوتس برضو هحطه بنفس الطريقه زي ما انتم ما شايفين. هو مش لوتس بقى، هو روتس، لان البسكوت دوت يا بنات مقطع انا عاملاه في البيت. انا عايزه ابقى اوريهولكم ان شاء الله. انا عملت لكم فيديو بيه، هبقى انزله لكم باذن الله تعالى، عشان ما تشتروش من بره عشان المقاطعه. وعلى فكره يا بنات، البسكوت ده ما بياخدش وقت نهائي، يعني بسكوت الاوريو ده ما بياخدش وقت نهائي. تعمليه في البيت وتعملي منه كميه، يعني لو حد منكم بيشتغل هتعملي منه كميه هيريحك احسن ما تشتريه من بره. هو تقريبا احنا كل حاجه بنعملها في البيت بتريحنا احسن ما نشتري من بره. انا كده معايا ملدزر صغير زي ما انتم شايفينه، اللي هو الرفيع دوت، لون فضي او ذهبي، اللي هو تبع، يعني انا ماشيه اللون مع المربى الحليب، جزء وجزء جزء وجزء. حطيت من هنا الملدزر الصغنن دوت بني، وحطيت منه اللي هو لونه ذهبي، وجبت كده قلوب صغيره بلون الكريمه اللي انا ملوناها اهي، شايفينها ان انا بحطها كده بالجفت الكبير ده. ركزوا كده فيها، قلوب صغننه كده، هتوريها لكم دلوقتي. وتبقي عملتي تورتايه في البيت وفرحتي بيها اولادك وما اشتريتيهاش من بره. شوفوا دلوقتي التورته ثمنها يعني مكلف بصراحه. اي مناسبه عندك في البيت وعايزه تعملي تورت في البيت، تعملي من غير انت ما اشتريها، وما بتاخدش والله وقت يا بنات. لو انت لسه جديده عليك الموضوع دوت، في الاول هياخد معاكي وقت، والتجليس هياخد معاكي وقت، بس بعد كده لما ايدك تمشي في الشغل هتحسي ان انت ايه، الموضوع كان يعني واحد كان مستصعبه كده، يعني ان هو يعني حاجه جامده، انما هو ولا جامده ولا حاجه. اي شغل او اي حاجه بتبداي تعمليها وايدك تاخد عليها، مع الوقت هتبداي تبقي فيها ممتازه. هتحسي ان في الاول كان الموضوع صعب، بعد كده واحده واحده خلاص تمام هتاخدي على الموضوع وهيبقى سهل بالنسبه لك. انا كده جبت الشباك اهوت اللي انا قلت لكم اللي انا عاملاه دوت، اللي كنت حاطاه في المولد. لونتهم بس بلون ايه، يعني عشان كنت عاملاها لونها لبني، فقلت اغير بس الشكل، حط لها لون فضي. ايه رايكم يا بنات؟ لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير، واللي لسه ما اشتركش لحد دلوقتي يشترك. واشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.